باهي، المسؤول وقت اللي يكثر عليه الضغط والجماهير تولي غاضبه، وش يعمل هو باش يمتص الضغط؟ هاي اخويا، انت ما هو حاجكم بالملاعبيه والاطار الفني، هاي برا ادخلوا للتمارين وبرا مشيوا. توا في اغلب الحالات، surtout normalement هو المسؤول الصحيح وقت اللي résultat مش باهيه، وقتها تحمي ملاعبيتك وتحمي الاطار الفني نتاعك وتعمل huis clos ولا تدخل كعبات من الجمهور ولا تحكي معاهم، ولا ينجموا par exemple تختار اربعة خمسة من الجماهير يجيو يحكيوا مع l'entraîneur مع الملاعبيه، حق من حقوقهم. فما لجنة احباء تنظم الشيء هذا. اما انك تخلي ملاعبيه واحد راس راس هكاك وسبان واحد، يا اخي انت كمسؤول كان جي تحب شكون يجي يسبك انت؟ وانا اكد لك المسؤولين مش حاضرين زاد، سواء نتاع الترجي ولا نتاع ما كانش فما حتى مسؤول. ما يجيوش المسؤولين، يبعثوا الجمهور وهما يتخباو. تي معروفة هذه، تي باخي صغار احنا ولا اول مرة نشوفوها؟ يبعث الجماهير ويتخبى هو ويبعد بعيد ويتسبوا الجماهير. تصور انت كان المسؤولين يجيوها للجمهور يسبوا له ولده ولا يسبوا له خوه ولا يسبوه هو ولا يسبوا له امه، يحب؟ ما يحبش. اما هو باش يتهرب من المسؤوليه، هاي برا خويا، الجماهير غاضبه، برا فشوا غلكم في الملاعبيه وريقلوا اموركم، وكا باش يمتص الغضب ويبعد هو من المسؤوليه.